وصل صوتك. مرحبا 15 دقيقة في أحلى صباح، إن شاء الله نهاركم زين. أحلى مستمعين نحكيو على لا كوب دو موند دو لا باتيسري اليوم 2017 اللي فيها تكون حاضرة المشاركة التونسية. الهوني الحديث باش يكون مع سي فاخر جلاسي لو بريزيدون دو ليكيب التيم التونسية اللي باش تشارك وممبر دو جوري في نفس الوقت إريكا لوزان كيف لاتاشي دو بريس نتاع ليكيب التونسية. مرحبا بكم، مرحبا فاخر، بيانفوني إريك، صباح الخير. مرحبا اللي قال صباح الخير هو إريك راهو. نهاركم زين ومرحبا. دونك اول سؤال الساعه البارتيسيباسيون نتاع ليكيب التونسيه في الكوب دو موند تجي بعد ما خذينا الميداي دو برونز في الكوب دافريك. وتذكروا حكينا عليه كنا وقلنا ان شاء الله باش نكونوا حاضرين في الكوب دو موند. وفينا قداش ترتيب وقتها؟ ثالثين. اول بارتيسيباسيون صباح الخير، صباح النور الناس الكل. فاكر جلاسي فاكر، سامحني قلت لك راهو مش فاخر. لا جي ريكتيفيي في الاوفير وقلت فاخر. فاكر جلاسي فوالا، شيف باتيسري غورمي، بريزيدون دو ليكيب تونيزيان. دونك ليكيب شاركت اللي بتشارك المره هذه سا لا 5 فوا البارتيسيباسيون تاع تونس في الفينال كوب دو موند اللي هي كانت جوستومون بعد السيليكسيون الافريكان تاع لا كوب دافريك اللي وصلنا 3. فوالا دونك وقتها في نذكروا المتسابقين اللي شاركوا في الكوب دافريك وسام الدين الصوفي وسعيد علي عونلي. وبالنسبه للكوب دو موند باش يكونوا هما زوز حاضرين اما معاهم متسابق اخر. دونك ليكيب كل فيها 4 رامون خولي. فوالا 4 مشاركين. انت البريزيدون تاع ليكيب. بريزيدون ليكيب وفما كما قلنا سامي رامون اللي هو رامون خولي، فما وسام الدين الصوفي وعونلي سعيد علي. فوالا بالنسبه للتحضيرات نتاعكم باش تكون مشاركه في 3 كاتيجوري. دونك وسام الدين الصوفي شارك في البيس ارتستيك شوكولا وديسير على الاسيات. بالضبط. فوالا دونك مطلوب منه 15 ديسير على الاسيات اللي هما يكونوا كيف والديسير على الاسيات مطلوب منه انه ندخلوا ان بارفان تونسي في الديسير على الاسيات. شنو باش تدخلوا؟ مازلنا ما نجموش نقولوا عليه. سسبانس. مي لكن اكزاكتومون. بالنسبه لسعيد علي عونلي بيس ارتستيك ان سكر و 3 انترمون شوكولا. Donc 3 entremets au chocolat. 3 entremets سامحني. 3 entremets chocolat والبياس artistique en sucre. فيه plusieurs techniques كيف البياس artistique en sucre. فيه السوفلي، فيه الكولي، فيه plusieurs techniques. Donc 1m25 les pièces معناها يكونوا généralement le maximum باش يكونوا 1m25 mais quand même pièces عالية très fragile. même حتى في الوقت الخروج نتاعهم من لي بوكس باش نقدموهم معناها في البوفيه قدام الببليك كاريمون يوصلوا يطلبوا من الببليك باش ما يبطل ما يصفقش ما كذا باش ما تصيرش الفيبراسيون ما يتكسرش. بالضبط. بي دونك الترويزيام كانديدا رامون الخولي بيس ارتستيك سكولتي سور غلاس و 3 زونترومي غلاسي. بالضبط. فوالا كيف فيها برشا تكنيك وبرشا برشا تكنيك اكزاكتومون. دونك يعطيوها ان بلوك نتاع ثلج، نقولوا بلوك كبير نتاع ثلج، يلزم 2 بلوك مام يلزم ينحت منهم معناها يستعمل ماتريال كيما الترونسونوز كيما دي فوا كنت تشوفوا تصاور نتاع فيغ ا روباسي كاريمون. دونك فيها دي تكنيك لازم يخرج منها اون بيس. باهي دونك هذه بالنسبه للمتسابقين. انت الشابوت معناتها ليكيب الكل باش نحكيو على تحضيراتكم، شنو الريتم اللي قاعدين تحضروا به باش نحكيو على المشاركه نتاعنا، على البودجي كيف اللي حضرتوه للمشاركه هذيا بارابور لي زيكيب الاخرين وحضورنا ان شاء الله. سينون زاد معنا إريكا لوزان اتاشي دو بريس دو لا تيم تونيزيان باش يكون حاضر في ليون. اي جو سوي سور إريك باش ناخذوك بالتليفون vous serez en direct avec nous, on va transmettre les événements. Avec grand plaisir parce que j'aurai en effet le grand honneur de partir à Lyon pour soutenir nos chefs. Et il est bien évident que quand je serai là-bas, ça sera toujours un plaisir de transmettre. En fait, nous, on va être... c'est le premier jour, si je ne me trompe pas. C'est ça, chef. Voilà. Donc, c'est le 22. Donc, ça dure pendant 10 heures. Donc, vous imaginez un petit peu... Oui, le stress de nos chefs. Et ça commence en plus à 6h30 le matin. D'accord. Et donc, vous faites le compte, ça va jusqu'à 16h30 l'après-midi. Où donc il faut absolument garder son calme en face d'une horloge qui tourne et où tout doit être fini à 16h30. Donc voilà, on doit être là avec nos chefs vraiment pour les soutenir. Certainement. Donc on aura peut-être une intervention donc en direct, live, pour le déroulé donc de l'épreuve, Inch'Allah. Sinon نرجع مع الشيف فاكر الجلاسي. كنا نحكيو على المشاركة التونسية، قلنا فما 4 مشاركين 3 مع انت البريزيدون تاع ليكيب اللي باش تشارك الغاديكا. سينون التحضيرات نتاعكم كيفاش ماشية؟ الهوني كيفاش تعملوا باش تلموا بعضكم باش تحضروا بالضبط التيم؟ التحضيرات صايره كل نهار اثنين ليكيب الكلها. دونك نتقابلوا
في لابوراتوار ونعملوا لي تيست نتاعنا ونجربوا ونعاودوا دي روسيت والكل. ومعناها اون فوا بار سيمين مي ساعه على ساعه نتقابلوا 3 جور دافيلي. معناها تصور ليكيب اذا كانت تتقابل مع بعضها معناها نسيبوا كل واحد يسيب الخدمه نتاعو والالتزامات بصفه عامه. فما شكون يسكر الباتيسري نتاعو كاريمون ساعه على ساعه نسكروا. فما شكون سكر الباتيسري نتاعو جمعه كامله باش ينجم يحضر في اللونترينمون. برشا انجاجمون باغ كونتر كيستيون جات لمخي خاطر نعرف اللي فما سي ديليكان كنت تحكي على لي بيس اون غلاس اون شوكولا وكل الطقس معناتها مش كيف في تونس طقس سخون، في فرنسا بلوتو درجه الحراره منخفضه اكثر، فما كان الريسك نتاع حاجه تذوب. كيفاش تعدلوا خاطر نعرف اللي الحكايه تتقاس بالمليمتر كو سوا كيما قلت انت متر و25 الاوتور نتاعها، فما زبده تذوب، فما دي ماتيير اللي ما يستحملوش السخانه. كيفاش تعملوا؟ فما في السكولتور سور غلاس دونك احنا نجموا نقولوا معناها اونتر بارونتيز بيناليزي في الحكايه هذه على خاطر ما فماش حتى شكون باش يعملنا البلوك معناها اون غلاس على خاطر سي سبيسيال معناها ما يلزموش يترشق، ما يلزم يكون ترونسبارون باش نخدموا عليه، ما نجموش نترناو عليه. لوميديتي كيف ابار السخانه تدخل لوميديتي دونك عندنا برشا هيوميديتي في تونس حتى في البياسون سكري تعطل برشا. فوالا سينو الحديث هوني على الدعم ليكم. نذكر وقت تعديتوا معنا حكينا على الكوب دو موند، قلتوا لي ما فماش ان كود بوس خلينا نقولوها تكستو كو سوا دي سبونسور كبار دعموكم والا حتى وزاره السياحه ليبوك وقت لونسي ان ابيل باش يدعموكم اكثر على خاطر فما دي زيكيب عندهم بودجي كبير برشا باش يخدموا قداش ابوبري البلدان الاخرين البودجي نتاعهم بين قد وقد؟ البلدان الاخرين معناها توصل حتى ل 150 و 200 ميل يورو. داكور سوم كبيره برشا قريب 500 مليون تونسي بالضبط. قريب 500 مليون تونسيه. ماناش طالبين هدايا مي طالبين كمان على كيبه الكوره ولا حاجه. معناها ما بين الجايه المره اللي فاتت من بعد الكوب دافريك والمره هذه فما كمان دي سبونسور جاوبونا، فما عباد جاوبونا مي مازال يعطيهم الصحه وبارك الله فيهم نشكرهم ديجا مي مازال البودجي بعيد برشا على اللي يلزم يكون اي سورتو في الوقت. باهي اوكي دونك انا قدامي ورقه قدمتوها للوين تي تي فيها الديشارج وكل اللي طلبتوا فيها الدعم وقلتوا انتم شاركتوا في الكوب دافريك في لا باتيسري في مراكش في المغرب في ماي 2016 وخذيتوا الميداي دو برونز وهذا مكانكم باش تشاركوا في الكوب دو موند دونك ليون 2017 وطلبتوا دعم. وين وصلت الحكايه؟ ابريوري حتصلنا بالوين تي تي وفما ربما البوست تبدل ما صارتش ترانسميسيون توكا باش ناخذوا لي ديتاي من عند مدام ليلى تقيه مديره العلاقات العامه والاتصال بوزاره السياحه خاطر هام برشا ليفينمون سي امبورطون المشاركه التونسيه وهوني نجموا ندعموا ديما صوره تونس في كل بلاصه تكون حاضره وموجوده فيها. معنا مدام ليلى تقيه، صباح النور، نهارك زين. وي مرحبا ان شاء الله نهارك اسعد الايام. مدام ليلى عندك شهر انت على راس دونك البوست هذايا مديره العلاقات العامه والاتصال بوزاره السياحه وكنت نحكي لك في الاوفير قلت فرحانه برشا بالليفينمون. ما بلوز دو ديتاي معاك مدام ليلى واسكو فما ممكن ان اون سو راتراب من هوني الجانفي باش يكون فما دعم لليكيب التونسيه ان شاء الله تشرفنا بالمشاركه نتاعها في الكوب دو موند دو لا باتيسري. Enfin là, j'ai appris avec vraiment grand enthousiasme et en plus j'apprends que c'est Monsieur Eric Limahem en train de les encadrer, un grand professionnel de la communication que je salue. Bonjour Leila. Bonjour, comment allez-vous? Très bien, ça me fait très plaisir de vous entendre. Mais pour un lendemain de Mouled, un joyeux Mouled à tous. On reste dans les sucreries et les douceurs. Voilà. Écoutez, vraiment, là je suis enthousiasmée. Je suis heureuse d'apprendre une si belle équipe. Ça a été une capsule très tonique à Asbeh. Et سمعتوا الكل يفرح برشا. Bon, maintenant معناتها الأفكار موجودين. Je vais essayer de trouver معناتها trace نتاع الدوسيي هذا. تو j'entrerai en contact مع سي إيريك pour voir وقتاش تصب. Il y a tellement de festivités تبارك الله معناتها البلاد تتحرك برشا les événements في شوط بعضهم au niveau des régions à l'échelle nationale internationale. Donc معناتها وقت اللي واحد يصب الدوسيي نتاعو هذايا معناتها كونساي بصفه عامه il faut le suivre il faut معناتها développer le réseautage. لا ولا بالحق فريمون خاطر معناتها les volumes sont énormes. Donc هذا من ناحيه. Deuxième point, ce qui serait bien c'est qu'on puisse intégrer cette action, je ne sais pas si les délais le permettent, ayant écouté qu'il y a des ingrédients معناتها qui vont être intégrés dans certaines pièces
On les des ingrédients bien tunisiens l'ADN de notre culture, notre civilisation. Si on peut les identifier ou une communication autour de ces ingrédients, ça nous permet de décliner davantage ou donner plus de sens à une intervention. Sinon, concrètement, Madame Leila التقية مديرة العلاقات العامة والاتصال بوزارة السياحة ممكن دعم زاد للكيب هذايا بور لو بودجي على خاطر ما ساتيون برشا جوست نخدموا معاك بالسؤال هذايا باش ناخذوا معناتها ان سويفي للدوسيي ان شاء الله يشرفونا حتى المرتبة تكون عالميا مرفت في سنة 15 نقدموا علاش ليل 20 50 au mesure وحنا نشاركوا دونك فما امكانيه مدام ليلى تقيا on se rattrape ويكون فما دعم لليكيب التونسيه في الكوب دو موند. Il faut commencer, il faut qu'on échange توا مع l'équipe هذه ونشوفوا شنو ما لي بوزوان نتاعهم. Commençons, d'accord. Commençons ان شاء الله لا فان تكون باهيه ان توكا وحنا باش يكون معنا روتور ومتابعه للكوب دو موند. نشكرك برشا مدام ليلى تقيا مديره العلاقات العامه والاستثمار والسياحه. دونك اللي فهمناه انه هي مازالت جديده على راس البوست بتاتر ما صارتش باساسيون للدوسيي. نذكر دي شارج صارت لو 18 اكتوبر 2016. المود لا فان ليكم إريكا لوزان وفكر جلاسي الشيف. Allez-y, chef. المود لا فان نذكر جوست اللي تونس راهي بدات من 2009 اول مشاركه لها 2009 والمره هذه المشاركه الخامسه. الحمد لله اليوم ولات مسموعه المشاركه نتاعنا وخذينا راهو دي بري من 2009 2008 2010 خذينا لو بري معناها لا بياس اون شوكولا. داكور. الحمد لله معناها قاعدين نقدموا مي نستحقوا دعم وان شاء الله المرات الجايين يكون الدعم يكون على بكره على خاطر فما دعم وفما وقت. واضح. دونك ان شاء الله ان توكا اون سو راتراب وقولوا لنا شنو عملتوا دونك سينون مع الوين تي من هوني للمشي نتاعكم إريكا لوزان دونك لو مو de la fin. Moi je finirais juste dire que le talent de nos chefs il est là. On a une équipe vraiment super choc qui peut absolument qui a toutes ses chances. Maintenant encore une fois je remercie beaucoup Madame Leila par avance pour justement nous donner ce coup de main. L'ONTT est très très important pour nous et donc il faut absolument avoir de l'aide parce que les moyens financiers c'est aussi un moyen de gagner. Il n'y a pas que le talent malheureusement. Exactement. Donc on espère beaucoup de Madame Leila et je la remercie et je vous remercie de nous avoir mis en contact. Merci à vous. يعطيكم الصحة إن شاء الله. En tout cas نروحوا بتيترو على شلي بكلاسمون مشرف للمشاركة التونسية. نعاود نذكر باش تكون بارتي نهار 22 جانفي 2017 فوالا النهار الأولاني في لا كوب دو موند دو لا باتيسري ليون 2017 وباش تكون متابعة كينا موعداكم لليفينمون.